أنا ميشلين نادر، متخرجة من الجامعة الأمريكية، عندي ماسترز بابليك هيلث وبالإدارة المستشفيات، وعندي DESS من باريس من جامعة باري دوفين. هجرت من 36 سنة، اشتغلت بفرنسا واشتغلت بأمريكا، وهلأ أنا كاتبة وفيلانثروبست وانتربرونور بالمؤسسات الصحية. أنا للحقيقة ما بعرف شو رح يسألني ريكاردو، بس مبسوطة كتير إنه أكون مع ريكاردو كرم. ميشلين نادر، الرائدة في مجال رفع الوعي والتدريب لاكتشاف الذات. مساء الخير. مساء النور. أنا بيسعدني أني حاورك، أنا متحمس جدا لهذا اللقاء. أصدقائي المشاهدين، مساء الخير لكم وسعادة أنا أود ألتقي بكم في هذه الحلقة المختلفة. ميشلين نادر، هل فعلا رقصتي مع الدلافين؟ أنا رقصت مع الدلافين. واقعيا ماذا شعرتي؟ بماذا أحسستي؟ وقت اللي أنا سبحت مع الدلافين حسيت بشعور فرح كبير، يعني exhilaration. والطريقة أول مرة أنا سبحت مع الدلافين بفلوريدا، كان معنا شخص كتير بحب الحيوانات والدلافين، أو بمحل للي ما كانوا مزروكين، مثل بمحل اللي ما بيقدروا يظهروا على البحر. بقى وقتها سبحت معهم حسيت بشي غريب كتير، وبعدين يقربوا مني بجلدتهم، وبس يقربوا مني حس هالقد جلدي ناعمة وكأني بعرفهم. دلافين بتنام بعين مفتوحة وبنص دماغ يبقى يقظا بدل وعي. هل لهذا علاقة بدعوتك الناس إلى الرقص مع الدلافين؟ absolutely. يعني الحقيقة هيدا سبب مهم إنه الدلافين كانت ميتافور لإلي بالشغل اللي اشتغلته، لأنه كتير مهم للإنسان يكون واعي على الأشياء اللي عم بتصير معه، على داخليته، وعلى كمان الانفايرمنت، يكون واعي لهالشي، وبذات الوقت إنه يقدر هو يكون عنده هالبيس، هالسلام الداخلي، السكينة، السكينة اللي بيقدر يرجع لأصل الروح الطبيعية اللي عنده، ويقدر منها يغذي العالم. هل اللاوعي يسود بين البشر فعليا؟ في معنين لللاوعي، في السبكونشس اللي هو جزء منا، وفي اللاوعي اللي هو نحن ممنوعة لأنه ما بدنا نوعى. يعني فيها إذا بدنا نحكي عن السبكونشس، هل اللاوعي يلغي الحرية عند الإنسان؟ باللاوعي في أشياء إذا الإنسان انوجد بظرف اللي ما قدر يعرف شو هي الأفكار أو شو هي المعتقدات اللي عم بتحدد له مستقبله، اللي عم بتوقفه من ما إنه ينطلق بالحياة، أكيد اللاوعي بهالمعنى هيدا عم بوقفه. وأكيد إنه الإنسان لازم يجيب الوعي، ومش سهلة هيدي القصة، ليقدر يكتشف شو هي الأشياء اللي عم توقفه بالحياة اللي عم تخليه يتقدم. الوعي نسبي، قديش بتعطي حالك هلأ بهاللحظة نسبة من الوعي؟ كتير بيسألوني هالسؤال ريكاردو، ودايما بقول لهم أنا أكيد على طريق الوعي. أكيد إنه محل ما أنت عم بتروح لهالاتجاه هيدا،
بس أكيد أنه الإنسان ما بيصير واعي كلياً، وإلا منصير يمكن الإله ذاته أو الخالق. بس نحن كلنا على طريق الوعي. لقاءنا الليلي طبعا بعده بأوله وأمام الشاشة الليلي الكثير من الناس متسمرين عم يتابعوك، عم يستمعوا لإلك. كيف فيهم يكتشفوا بحركة معينة أو بسؤال إذا هن بكامل وعيون أو بحالة اللاوعي يلي بتحكم بتصرفات كل واحد منا؟ سؤال بسيط جدا: هل هن مبسوطين بحياتهم أو هن في شيء بحياتهم حاسين إنه مش كامل؟ شو هي السعادة؟ السعادة إنه واحد يكون مش بس قابل بوضعه. الأكسبتنس كتير مهم، القبول. أنا بتذكر جدي أنا وصغيرة كان يقول لي: يا جدي القناعة مهمة كتير. ما كنت أفهم شو يعني. من كم سنة كتبت عن القناعة وذكرته لجدي. فهمت إنه القناعة مش يعني واحد يستسلم لوضعه، بس القناعة هو يقبل بالوضع بس كمان ينطلق لأنه يقدر يغير وضعه. وهيدي كانت بحياتي دايما، إنه لو ما قدرت غير مجرى حياتي ما كنت أنا اليوم. أنا هلأ يمكن كنت غير أنا. على كل حال طبعا الليلة المشاهدين رح يفهموا عن شو عم نحكي، لأنه رح نفوت معك بطيات حياتك المختلفة، بكواليس حياتك، وكيف قدرتي خلقتي الشخصية يلي أنت عليها اليوم. العقل يضلل أحيانا، القلب دليل أقوى، والرقص مع الدلافين قصة طويلة تستحق أن تروى. فاصل أول وننطلق. أصدقائي المشاهدين، مساء الخير مرة تانية. نعود لننطلق في هذا الحوار مع ضيفتي ميشلين نادر. أنت خلقتي بلبنان وعانيتي في الكثير من فصول الحرب اللبنانية، رأيتي بعينيك مشاهد الدم والقتل والنار. هل يمكن لفتاة مراهقة أن تعي ما هو صحيح وما هو خطأ وهي عم تسمع أصوات عم بتقلها يلا على الملاجئ؟ نعم. انتقلنا من ملجأ لملجأ وشفنا طوابق بالبناية راحت، وناس توفت، وولد صغير عم تحميه من تقنص وضرب. وهيدا الشيء بيأثر كتير على الإنسان، بيأثر على ميلتين. بيأثر إنه أنت بدك تحمي طفلك وبدك تحمي أهلك وبدك تحمي أصحابك والناس بتحبها، تحمي نفسك وتحمي نفسك قبل الكل، لأنه ما فيك تحمي حدا إذا ما حميت نفسك. بس كمان بتأثر على هالإحساس للي ما انحموا وراحوا، للي بيبقى معك، للي شفتهم راحوا قدامك. ليش أنت الحياة عطيتك هالمجال وما عطيتهم إياه؟ هيدا شي بيبقى معك كل حياتك. ما بتنسيه، لو بدك تنسيه بيأثر على السبكونشس. بس كمان هيدا شي منه فيك توصل لتحس مع الناس وألام الناس، ولتخلي وين ما وصلت بالحياة تعرف إنه كل واحد من اللي عم تحكي معهم عنده كمان ألم بحياته. فيك من هالألم الجواني تقدر توصل للألم اللي عنده إياه وتساعده. بالأيام الصعبة هل في إمكانية البحث عن الذات؟ بهالأيام هيدي لا، لأنه السرفايفل، البقاء، غريزة البقاء. وبعدين المازلو هايراركي اوف نيدز، قانون المتطلبات، الأولويات. هيدا كتير مهم، لأنه بالأول بدك تاكل، بدك تشرب، بدك يكون عندك تياب، بدك يكون عندك أهل، يكون عندك أصحاب. وبعدين بتبلش تفكر
إنه شو هالأشياء اللي ساعدتني، وشو لتوعى على الأشياء اللي ما ساعدتك حتى، وكيف تغيرها بحياتك. بس هيدي كتير مهمة. مشلين، مرقتي وعشتي وكنتي شاهدة على ظروف خاصة صعبة جدا. أنت كنت شاهدة على وفاة والدك بعد ما خسر ثروته وخسر أعماله. طبعا مشاعر كتيرة اختلطت عليك بتلك اللحظات، وأسست المرأة يلي هي جالسة أمامي الليلة. بحب أعرف أكثر واسمع منك أكثر. أنا طبعا قرأت هذا الكتاب، كنت في طريقي من نيويورك إلى بيروت عبر باريس طبعا، وهذا الكتاب رافقني في هذه الرحلة. اكتشفتك، تعرفت عليك وانصهرت بحياتك، وأصبحت بالتالي جزء من حياتي. لذلك نحن اليوم قاعدين سوا عم نتحاور، وبحب أشرك المشاهدين في هذه المغامرة يلي أنت قمت فيها. في هذا الكتاب هناك وصف دقيق للحظات الموت ولحظات الفراق يلي عشتيهم إلى جانب الوالد. تحدثتي عن المشهد الأخير، كيف ضميتي، شو حكيتي له، شو وشوشتيه. بلحظات موت أقرب الناس إلينا تتغير حالنا ونصاب بأمرين: بالحزن الكبير وباليقظة الكبيرة، ولو للحظات معينة. نستيقظ على حقيقة جديدة ثابتة، هي إنه ما في شيء بالحياة مهم، كل شيء فاني. ويمكن بهاللحظات القليلة بنفهم جوهر الحياة. ماذا بدل فيك موت الوالد؟ أنا أثر فيي كتير، لأنه البابا كان كتير يحبني، وكان أكيد أنه البي بيحب بنته، بس كمان كان يشجعني، كان يوثق فيي، كان يعلمني أشياء اللي هو كان يعملها. كان تاجر كبير بالأول، كان يقول لي دايما أنه وقت بده يعلمني اكتب انشاء وهيدا، يقول لي التاجر هي بدك تعرفي انه التي للتميز، الالف للامان انه امن، الجيم ليكون جدي، والري ليكون عنده رؤيه الفيجن. وهلا اذا بتطلع بالكتب الليدرشيب والقياده بتلاقي انه القيم الاربعه، هالقيم الاربعه هي الاساس، بيلرز، العواميد للليدرشيب. وكان يأثر فيا من هالناحيه، وكمان لانه كان يآمن فيي، عطاني هالحيويه والقوه، لانه المرأة العربية كتير بهمها انه البي يوثق فيها، انه هي عنصر للكالتشر مهم، عنصر للثقافة، للحضارة. هيدي كلها كانت كتير مهمة إلي. بفقد بيي فقدت هالشخص اللي كان عم بقويني، هالشخص اللي بهاللحظة هاي حسيت انه كيف معقول انا اكون بالحياة، امشي بالحياة بدونه. وهيدي النقطة اللي كل إنسان بظرف كتير صعب، خصوصاً إذا خسر شيء مهم كتير بحياته، الأشياء اللي هو رح يقولها لحاله، الأشياء اللي رح شو رح ياخد من هالشيء اللي صار ويقوله له لحياته، هو اللي رح تأثر فيه بمجرد مجرى الحياة اللي رح ياخدها، وكمان بالنتائج اللي رح يلاقيها على طريقه. هل في استطاعة كل البشر التعامل مع هكذا حالة، مع هكذا لحظات بنفس الأسلوب؟ مش بس كل واحد قادر يعملها، بس لازم يعملها، لأنه ما في شيء بيصير بهالحياة إلا للواحد يقدر يستنتج منه. لأنه إذا صار شيء بهالحياة وخليناه كمصيبة بالحياة وطلعنا فيه كمصيبة وكألم بالحياة، ما بخولنا نعمل شيء تاني. بس إذا طلعنا حتى بظروف اللي نحن مش عارفين ليش هالشيء اللي صار، شو رح يساعدنا
بالمستقبل. بس بمجرد انه نحن ماشيين بهالألم هيدا وعنا هالألم هيدا، لازم واحد يتذكر انه في شيء رح نتعلمه من هالألم. هالألم مش هو بس بمجرى الحياة، أكيد في ألم. وقت وصلنا على الحياة ما حدا اجى قالنا انه الحياة رح تعيشوها مبسوطين كل حياتكم وما رح يكون في مشاكل، بالعكس. بس الشيء الأكيد بهالحياة انه كيف نحن رح نوقف بوجه المشاكل، كيف نحن رح نوقف بوجه الاشياء الفقد، بوجه الاشياء اللي عم نفقدها والانسان اللي عم نفقده. ضيفتي هي رائدة في مجال الرعاية الصحية، حصلت على بكالوريوس في التمريض وماجستير في الصحة العامة من الجامعة الأمريكية في بيروت، ودكتوراه في إدارة الرعاية الصحية من جامعة باري دوفين. اهتمت منذ البداية برعاية كبار السن، وأسست بلو دولفين هيلث كير جروب، حيث يتاح للمسنين من خلال هذا المركز تلقي الرعاية المثلى والحصول على الدعم من طاقم متخصص. وضيفتي هي عضو مجلس استشاري في معهد روثمان للابتكار وريادة الأعمال، وهي رئيسة جسرة إمباكت، المؤسسة اللي بتساعد الأفراد على تحويل شغفهم إلى هدف. مشتين نادر، وأنت بتقولي بيضطر الإنسان أنه يقوم بعمل معين، هل معناه أن يتأقلم مع الظروف؟ التأقلم هي مهمة كتير للحياة، كتير مهمة. يعني عم بيعملوا ريسيرش وعم بيلاقوا انه الادابتيشن هي مهمة كتير للإنسان الناجح. المفروض انه نتأقلم، لأنه ما في مجال انه واحد ما يتأقلم. مثل مثلا بتهاجر، في كتير ناس بحبوا انه الناس مثلا اذا هاجرت على امريكا بدهم انه الامريكان يصيروا مثلهم، بدك تتأقلم. هيدي ما في مجال منها، بس في شيء بيقدر يخليه هو للي هو المبادئ الأساسية للي له ويتأقلم. أنا وقت تأقلمت أنا كنت حب كتير الصحة، فرحت على النيرسينج. تأقلمت لأنه كان الإمكانيات المادية أقل، بس فتت على النيرسينج. وبعدين وقت فتت على النيرسينج ولقيت تعلمت كتير أشياء طبية بالنيرسينج، لقيت أنه من النيرسينج فيني ارجع روح على الإدارة الصحية. والجامعة الأمريكية المستشفى كمان اكتشفت أنه عندي هالإدارة، وعطيوني assistant director بالأمريكان هوسبيتال، كانت بالزمانات اسمها AUH، هلأ صارت AUBMC. عطيوني هالمجال واشتغلت فيها. للي أنا عم بجرب أقوله أنه بيتأقلم مع الأشياء اللي مجبور يعملها. يعني إذا أنت عندك أولاد وبدك تعيشهم مجبور تشتغل هالشغلة، بس أنت يمكن ما بتحب هالشغلة، بدك تنطر الظرف وتستغل الظرف اللي بيوصل لك إياه، وتضل عينك على اللي أنت بتحبه. يعني ما تنسى شو هو الإلهام الأساسي اللي أنت عندك إياه حتى تقدر تغير مجال حياتك. بس يعني فيها تكون مرحلة انتقالية، لكن دائما الواحد يجب أن يبقى متيقظ لتلقف الفرصة المؤاتية، يلي أكيد رح تجي نهار من الأيام، يلي هي تمت بصلة إلى إلهامه وشغفه الأول. مشلين كتار ليلة عم بيتابعونا ما قدروا تجاوزوا استيعاب خسارة كبيرة بحياتهم، شو بتقولي لهم؟ أنا بقول لهم إنه هيدا الوضع، في أشياء فينا نغيرها بالحياة، في أشياء ما فينا نغيرها. يا منقبلها يا منقعد كل حياتنا عم نبكي عليها. هاجرتي، أحببتي، تزوجتي، أنجبتي، نجحتي، أصبحت جدة. تراكم المراحل هذه، تتالي التجارب هذه، هي بتشكل في ذاتها منبع أو محرك لاكتشاف أشياء جديدة في ذاتنا. أنت شو اكتشفتي؟ أنا كل يوم بكتشف شيء جديد. شو أهم ما اكتشفتي؟ أهم اكتشاف اكتشفته إنه وين ما كان الإنسان بيقدر يغير مجرى حياته. وللي اكتشفت كمان إنه في طريقة سهلة يقدر يغير مجرى حياته.
مين دلك فعليا على طريق استيعاب النفس واكتشاف الذات؟ للمزبوط هي الاشياء اللي وقفتني بالحياه. هو اوقات تفكيري للي كان يوقفني، الخوف للي اوقات ما يخليني اقدم، بس اقدم هيدا انا خايفه، بس من شو خايفه؟ اقدم مع انه كان في خوف. وقت اللي اتخطى هالمراحل ارجع اقول مثلا منين جاي هالخوف؟ اذا رجع بعد اعرف انه في شيء عم بوقفني بحياتي، هي افكاري، هي اوقات تقاليد، بس اوقات كمان الاقتناع. كنت مقتنعه باشياء علموني اياها اللي اوقات توقفني. قناعة. القناعة هي رضوخ بالنسبة لك؟ في شغلتين، في اوقات كتير مهم to surrender، هيدي مهمة كتير، انه خلص مستسلم. تستسلم لانه عملت كل الاشياء المعقول تعملها وما وصلت لشيء، هيدي مهمة. بس الاستسلام لانه هيدا الوضع ما رح يتغير، ما فيني غيره، هيدا هلأ وصلنا لمرحلة للي في دراسات كتير عم ببين انه اذا نحن غيرنا تفكيرنا منغير حياتنا. كيف؟ اذا غيرت تفكيرك، هو التفكير عم بيعطيك كمان الاشياء اللي البيليفز، يعني المعتقدات. هالمعتقدات هيدي هي عم تعطيك اعمالك. وقت اللي عم بتكرر انت الاعمال اللي عم تعملها، عم بتكون باترن، منهج لحياتك. اذا كررته، يعني بين بالدراسات، اذا تكررت هيدي 21 مره على القليله مثابره، يعني اذا وقفت مره بدك ترجع لل 21 او 30 مره بتكررهم، بصفي برنامج انت عم بيصير برنامج داخلي ما عم تعرف عنه، ولا هو حتى مش واعي عنه، باللاوعي، وعم تعمله، بس عم بيأثر على حياتك. بقى هلأ صار في اكتشاف انه بمجرد تغير تفكيرك، يعني اذا تفكيرك هالقد سلبي على شغله وعم تقول خلص مش معقول، وتطلع بحالك وتقول طيب هالتفكير هيدا عم بيعطيني سعادة او عم بيعطيني يأس؟ اذا عم بيعطيك يأس انت فيك تغيره، وبمجرد ما تغير هالتفكير عم تتغير حياتك. مشلين، شو أول تمرين قمتي فيه لاكتشاف ذاتك ونفسك؟ أول واحد اكتشفته هو أنه أنا مسؤولة عن الأشياء اللي عم بتصير فيي. أكيد الطفل مش مسؤول عن الأشياء اللي عم بتصير فيه. مشلين صغيرة ما كانت مسؤولة إذا توفى بيها أو صارت الحرب بلبنان، بس مشلين الكبيرة مسؤولة أنه تغير مجرى حياتها. أنت اعتنيتي دائما بالمسنين، هل يمكن لهؤلاء مهما تقدموا في العمر إعادة اكتشاف ذات وأنفسهم، أم أنه الوقت مرق وفات الأوان ولا يمكن اليوم عند وصولهم إلى هذا العمر أن يكتشفوا نفسهم؟ هذا سؤال مهم كتير كتير كتير. اكتشاف النفس ما حدا بيعرف كيف بيصير، أوقات بيصير من الألام، أو أوقات بيصير من شيء نزل، ما بتقدر تعرف كيف بيصير، وهذا شيء أنا ما بقدر أعرف. بس اللي بعرفه من خبرتي مع هالأشخاص هول إنه بصفي في بالحياة أوقات للي reconciliation، يعني مثل كأنهم بيتفقوا اتفاقية مع الذات، واتفاقية مع الأشخاص اللي ما اتفقوا معهم. للي صار معي وما كنت أفهمه أبداً بالأول، كانوا أشخاص يعيطولي وما كانوا سخنين بس كبار بالعمر. أول شخص عيط لي وما كنت بعرفه، قعدني وخبرني كل قصة حياته، ما كان كتير ساخن، كانت حالته منيحة يعني. خبرني قصة حياته، خبرني الأوقات الصعبة اللي كانت بحياته، شو غيرت له بحياته، وشو الأشياء هلأ اللي عم بعانيها.
تاني نهار أنا جيت على المستشفى، قالوا لي إنه توفى. تعجبت كتير، بس صارت معي مرة تانية مع شخص تاني نفس الشيء، خبرتني قصة حياته، خبرتني شيء تاني، طلبت مني أعمل شيء، عيط لابنها وإنه ابنها يجي ويقعد معها ليلتها، وإجا قاعد معها وتاني نهار توفت. صرت فكر إنه بهالحياة في شيء اسمه completion، يعني مثل كأنه بدنا نكمل شيء بلشناه، تتمة. وهالتتمة مهمة جدا جدا جدا. مشان هيك منلاقي أوقات إنه في ناس بآخر حياتهم بتكمشوا هالقد بالحياة لأنه في شيء مش مخلصينه. بمجرد ما نعطيهم مجال حدا يحكي معهم ويخلصوه، لأنه في أوقات ما خلصوا اشياء امور مع اهلهم واهلهم متوفين مش موجودين انه نقدر نجيب لهم اياهم. هذه هي ريكونسيليشن، يعني المصالحه. هي المصالحه، لانه مصالحه نفسيه ومصالحه مع الاخر، مصالحه مع الذات ومع الاخر. مع الاخر كثير مهمه، لانه بنكون ملعلقين بالشيء اللي عارفين انه ما قدرنا كملناه بحياتنا وللي هو زعجنا، كانه ما بدنا نترك هالكون بهالشكل هيدا. وهالمصالحه مهمه كثير. مشلين في أشخاص بيكون في عندهم استعداد لتلقف المساعدة وسلوك طريق جديد مختلف، وفي المقابل هنالك أشخاص محصنون ضد أي تجدد، ضد أي تجديد. هل بتوافقين الرأي بهذا الموضوع أم كل الأشخاص بيشبهوا بعضهم برأيك؟ لا، الأشخاص مختلفين، ومهم كتير أنه الأشخاص تكون مختلفين، لأنه الكون بده هالاختلاف هيدا. حالات الكون انه يكون فيها الاشخاص المختلفين. يعني انا كثير بقدر الناس اللبنانيه اللي بقيوا بلبنان لو قدروا انه يتركوا لبنان، وكثير بقدر الناس اللي تركوا مثلي من 36 سنه تركت لبنان. بقدر كل هالاشياء لانه هيدي اشياء داخليه مهمه انه واحد يحترمها، وكثير مهم انه الانسان يعرف شو الحدود ويحترم الحدود للي له. سو هيدي مهمة. هل صحيح أنه كل واحد فينا بعيش أكذوبة معينة؟ هل صحيح أنه هنالك شخصية أخرى في الظل تعيش في دواخلنا؟ أنا هيدي اختبرتها نفسيا، ما بقدر أحكي بالأبسولوت أنه هيدي هي الحقيقة، بس بالدراسات كمان في كتير ناس حكيوا عنها أنه أكيد مثل ما عنا هالشخصية نحن اللي عم نفرجيها للعالم، اللي أنا قاعدة عم بحكي معه لريكاردو، وريكاردو عم نحكي والناس عم بيشوفونا. في ظل كمان للي ما بدي حدا يشوفه، هو الظل، أوقات الخوف، أوقات في ناس عندهم أشياء تانية للي ما بدهم يبينوها، وفي أوقات ما بدهم يبينوها عن حالهم. مش غلط انه ما نبينها مش ضروري نبينها للمجتمع، بس ضروري كتير انه نحن نقشع بحالنا ونحن نضمها كمالي لإلنا كشخص، كأنا الحقيقي أعرفها. 60,000 فكرة تمر يوميا في بال كل إنسان، أكثر من 50% منها سلبية. والحل؟ الأجوبة مع ضيفتي في هذا الحوار مشلين نادر. ابقوا معنا، نعود بعد هذا الفاصل. نتابع من جديد رحلتنا إلى عالم تطغى فيه الإيجابية مع ضيفتي الرائدة في اكتشاف الذات والنفس مشلين نادر. أكرر، الكلام سهل لكن التطبيق يعني بعيد عن الواقع والواقعية. كيف يمكن لإنسان الانتقال من السلبية إلى الإيجابية بعد أن يكتشف نفسه بنفسه؟ تطلبين من كل إنسان ينوي إنقاذ نفسه اتباع خطوات تتدرج من أحرف كلمة رقص بالأجنبية دانس، والثوابت هي اكتشاف المشاعر، إيقاظ المعتقدات، تسمية الأنماط والأساليب الخاصة، إلغاء التناقضات، واحتضان الذات الحقيقية. هالعملية هذه عملية شائكة معقدة، كم تستغرق؟
ومن ينجح عندما يتبع هكذا منهجية ومن يفشل في المقابل؟ هي الإنسان بده يكون عنده استعداد أكيد، وبده يكون عنده longing، ما بعرف كيف أقولها بالعربي، عبرها. شوق كتير، مثل شوق يا أما يغير حياته لأنه كان عنده مشكل كبير، لأنه أوقات من الألام بيجي كمان هالافتتاحية لنقدر نغير هالرغبة. يا أما مثل ما كنت عم أقول لك في بالتاريخ بيقولوا المنزلة، إنه نزل الوحي على الشخص وقدر يغير حياته. بس هيدي أكيد معطية للكل. هلأ طريق صعبة أكيد. ليه صعبة؟ لأنه منفضل كتير ما نقشع الأشياء للي عم بتضايقنا، منفضل إنه نلتهي بأشياء تانية، منفضل إذا كان في عنا ألام نروح نشرب كيس أو ناخد شيء أو ناخد دواء، بدل ما نحن نعيش الظرف. لأنه وقت نعيش هالظرف وهالألام هيدا مرة واحدة بس عشناه وحضناه وكنا معه وعملناه بطريقة لطيفة، وقت نعامل النفس بطريقة لطيفة، مش عم ننكره، ما عم ننكر هالشعور الواصل. هيدي هي السر ليكون في انفتاح لتغيير مجرى الحياة. الإنسان بيتحضر من خلفية ثقافية معينة، من بيئة معينة، من طبقة خاصة، من معتقدات خاصة، من تجارب وأفكار مختلفين. كيف يمكن لمجموعة أشخاص على اختلاف خصائصهم أن يتجردوا من كل الأفكار هذه، من كل المعتقدات والتعاليم هذه، وأن يتشابهوا في اكتشاف الذات؟ هيدا سؤال كتير كتير مهم، وأنا بعتقد جواب السلام بالعالم، لأنه جواب صعب وهين بذات الوقت. نحن كشخص ما عنا إلا نفسنا. شو في هون إلا أنا؟ شو فيني أثر على شيء إلا أنا؟ ما فيني أجي أثر على شخص تاني لأنه بدي أثر عليه، بس فيني أثر على موقفي تجاه الأشياء. وقت أنا بكون عندي هالكوميتمنت، الالتزام، إنه أعرف نفسي ليش أنا عم بتصرف بهالطريقة وحسن نفسي وأوصل لمحل للي هو شو هي نفسي، مين أنا؟ هل أنا الكاتبة أو هل أنا الهيدا أو أنا في شيء ورا هالكتابة أو ورا هالنجاح للي هو سر الحياة. والسر هو إنه أنا روح بالأول، روح لبست هالجسد وبهالحياة هيك عم بعمل. وقت اللي بيكتشف هالشي هيدا بيكتشف إنه حضرتك كمان أو الإنسان التاني نفس الشيء. إذا شلنا شو من أي بيئة اجتماعية إجا أو شو درس أو شو عم بيشتغل أو شو دينه أو شو بلده أو شو لغته، شو ما كان عنه، بيرجع للروح. والروح هي الروح. نحن في اتصال بين هيدي الروح وهيدي الروح. بنعرف إنه ما في فرق أبداً. شو ما كان دينك، شو ما كانت اتجاهاتك. ومش بس بعرف هيك، بعرف إنه أنت عندك موهبة مهمة لهالعالم لتحققها. وقت أنا كون عم بحقق الموهبة عم بفتح مجال كمان للشخص قدامي إنه يحقق الموهبة، لأنه بس نحن نحقق المواهب كلها ونحققها بشكل مزبوط، شكل أوثنتيك، شكل حقيقي، مش شكل بس شكلي ومظهري. عم نحقق هالحقيقة هاي، عم نوصل إنه نقدم المجتمع ونقدم العالم ونقدم كمان الهيومانيتي.
هنالك شخصيات متنوعة بتكون المجتمع. عندك شخصيات انبساطية بتحب الآخر، تذهب إلى الآخر، وعندك شخصيات انطوائية مسكرة على حالة. كيف تقرأين الاختلاف بين الفئتين هاتين في اكتشاف الذات؟ هو أوقات كتير إنه الإنسان اللي مسكر على حاله، أوقات بعرف أشخاص هيك بحللوا كتير وبحللوا عن حالهم، بس أوقات كمان بالتحليل بصفي في مثل analysis paralysis، إنه ما فينا نتقدم لأنه بعدنا غرقانين بالتحليل. أنا بحبذ إنه الواحد يحلل، لأنه مهم إنه يحلل ليعرف شو هي الأشياء اللي عم بتوقفه بحياته، بس كمان ما بحبذ إنه نبقى بالأناليسيس، لأنه فينا نموت مع الأناليسيس، بس كلنا عنا مهمة بالحياة. إذا كان ما عبرنا عن مهمتنا، لو كنا مش منفتحين على العالم، في عنا مهمة وعم نعملها، يمكن اللي مش منفتح على العالم عم بيكتب، يمكن عم بيعمل دراسات، وهيدي كلها أشياء مهمة مش مهم. وكل واحد منا عنده جزء بشخصيته منفتحة وعلى العالم، وفي جزء من شخصيته كمان مسكر أو مهمين اثنيناتهم للشخص. بس للي مهم كتير إنه هالشخص يتصل بالشيء المهم، بالمشن، بالمهمة الأساسية للي خلق ليعملها، إذا أدركها، إذا عرف شو هي. إذا عرف شو هي أكيد. يعني في ناس بيجوا على الأرض وعلى الدنيا وما بيعرف شو هي المهمة الملقاة على عاتقهم، أو المهمة التي يجب أن يطلعوا بها وأن يمشوا في سبيل تحقيقها. ميشيلين، شو هي الأسئلة التي يفترض أن يطرحها الإنسان على نفسه كي يكتشف مشاعره؟ كتير مهم إنه الواحد يسأل حاله، وهيدي وقت يكون رايق كتير يسأل حاله شو هو هالشعور اللي عم بوقفه. بعرف ناس مثلا، في شخص حدنا كان كل حياته بده يوصل لمركز معين، واجته الظروف وقدموا له هالوظيفة اللي كان بده إياها، رفضها. هلا هالشخص هيدا إذا سأل حاله، هو عطى عذر ليه رفضها، قال هلا الظروف مش سمحت لي إنه أخذها. بس إذا كان سأل حاله السؤال المضبوط وشاف إنه إذا ما أخذها لأنه خايف ياخذها، هالشعور هيدا الخوف المهم يكون مثل فتحة الباب اللي بس يفتحها بشوف شو فيه جوا ومنين جاي هالخوف. هنالك أشخاص يكبتون مشاعرهم، بيخافوا أن يظهروا مشاعرهم للملأ، للعالم الخارجي. هل من السهل على هؤلاء أنهم يكتشفوا نفسهم؟ أكيد. مش ضروري كيف الإنسان بيكون مع حاله يكون مثل ما بيعطي الصورة الخارجية، لأنه الصورة الخارجية أوقات مهمة بالشغل، في أوقات مش لازم أبداً الشعور الداخلي يأثر كمان على الديسيجنز أو قراراتنا اللي عم ناخدها. في المقابل هنالك مشاعر حب وبغض وحزن وغيرة وحسد واشتياق، هكذا تتميز المشاعر الإنسانية. طبعا هل يمكن أن نظن أننا تعساء ونكون غير ذلك؟ هلا إذا فكرنا هيك رح نكون تعساء وما في شيء تاني. وإذا فكرنا مش هيك بنكون غير شيء. إذا فكرنا إنه العالم حلو رح يكون العالم حلو، وإذا فكرنا إنه العالم بشع رح يكون العالم بشع، لأنه نحن حقيقة بنخلق العالم مع الخالق. بنظرتنا للعالم هي كمان عم بتأثر شو هو العالم بالنسبة إلنا، لأنه الريلاتيفيتي كتير مهمة. نسبية. كل شيء نحن بنطلع فيه بنطلع من كأنه واحد حاطط عوينات. إذا حاطط عوينات أنت سود رح تقشع الأشياء حواليك سودة، إذا حاطط عوينات صفر رح تقشع الأشياء صفرة.
سو وإذا مش حتى عوينات أبدا ما بتقشع شيء. أوقات ما بتقشع شيء مثلي أنا. فمهم نعرف من أي عوينات نحن عم نقشع العالم، شو هي اللي ملونتلنا نظرتنا للعالم. استراحة أخيرة قبل ختام هذا اللقاء، ابقوا معنا أصدقائي المشاهدين. الفصل الأخير من حواري مع ضيفتي ميشلين نادر. ماذا لو اكتشاف الذات أدى إلى إنسان أسوأ؟ اكتشاف الذات هو اكتشاف الذات الحقيقي. مش ممكن الإنسان يكون أسوأ وقت تكتشف حقيقة الإنسان، لأنه حقيقة الإنسان هي الروح الحقيقية. هيدي ما في حدا، إذا شفت الناس اللي بيعرفوا حالهم كتير والناس اللي اكتشفوا حقيقتهم، كلهم بصفي عندهم متواضعين، بصفي عندهم حب للناس التانيين. حتى يعني المدراء اللي عندهم وظائف كتير حلوة والمؤسسات بيوصلوا لهالنتيجة هاي. هل هنالك إنسان ما بيكذب على نفسه؟ نحن كلنا بنكذب على نفسنا وبنكذب كل الوقت. بنقول اشياء ما بدنا نعملها وبنعملها، بنقول الاشياء ما بدنا نفكر فيها ونفكر فيها. هيدي نحن ناس بشر. بس وقت اللي بيكون عندنا هالوعي هيدا فينا نكتشف انه عم نكذب. يعني بصفي اذا انت بهالإرادة عندك انه توعى، بتصفي انت تكتشف وقت عم بتكذب وتصلحه، وهيدا المهم. الجميع يرتدي أقنعة تتوافق مع البيئة الاجتماعية يلي عايشين فيها. ماذا لو سقطت كل هذه الأقنعة؟ ياي هيدي أحلى حياة بتكون. لأنه للحقيقة هي عم نكتشف إنه التقاليد، هي التقاليد، في تقاليد منيحة وفي تقاليد مش كتير منيحة، بس في اقتناعات منيحة وفي اقتناعات مش منيحة، وهيدا عم تتكرر. يعني نحن عم نرجع نبني الحضارة من نفس المحل. ليش؟ لأنه قبل 7 سنين عم نكررها. يعني الأم عم بتمرقها لبنتها أو لابنها، وابنها عم بمرقها كمان لأولاده. عم نكرر الحياة مثل ما هي. شيء كتير مهم إنه نحن نوقفها هالشغلة ونخلي الأشياء المنيحة منها ونجيب أشياء من المستقبل. ما دور الإيمان هنا والمعتقدات الدينية؟ الإيمان كتير مهم، وأنا بحترم كل الدين، لأنه بكل دين في أكيد قوانين دينية للي انوجدت للمجتمع بمرحلة من المراحل يتقدم. بس أنا بكل دين بروح للروحانية للدين. ما فيني وقف على الدين. بسأل حالي سؤالات كتير دينية، وبلاقي أوقات إنه الأديان شو ما كانت، في أوقات خلفت الناس وعملت حروب كمان. فالإنسان لو عنده دينه لازم يروح للروحانية بالدين ويعرف شو كان فهوى الدين، شو هو. كل الدين محترم وكل الأديان في عندها هالإيمان بقوة غير منظورة. وهالقوة مش معقول تكون لو أنت مختلف، إذا أنت مسيحي مسلم حيلا دين عندك بالعالم، مش معقول تكون هالقوة غير قوة للي خلقتك من للي خلقتني. يعني القوة الروحانية تتجاوز كل المعتقدات وكل القوانين والتشريعات. أكيد. ويجب على الإنسان أن يطور هذه التشريعات إذا أمكن. أكيد. ميشلين، تقولين أنه القلب أقوى من العقل، تقولين أنه العقل بدون قلب يضلل، بضيع الإنسان، بالوقت اللي كتار بيشوفوا العكس، بيشوفوا أنه القلب هو يلي بيضلل الإنسان. اقنعيهم برؤيتك أنت.
هي الشغله الوحيده اللي فيني اقنعهم فيها. انا كثير بفكر بعقلي اكيد. هلا اكتشفنا انه التفكير ما بيجي من العقل، بس العقل هو انرجي، طاقه للي مهم يكون العقل موجود ليقدر ليكون في تفكير. والقلب هو يلي بيحركه. كيف بيحركه؟ فيني اجي اقول لك ريكاردو، انت بتحب البوزة على فانيلا او على شوكولات؟ نقي. شوكولات. ليش؟ طعمها اطيب. ليه طعمها أبيض؟ في شيء عنا بقلبنا كتير مهم، للي منروح لشيء منحبه، ووقت منقرر على قرار، في جزء من هالقرار جاي من قلبنا. لو قنعنا حالنا انه هيدي probability of success من هالقرار جاي من محل تاني، للي هو محل منقول القلب، بس للحقيقة يعني فيزيكلي انه مش بقلبنا يعني، بس بالقلب بالمعنى مش الفيزيكال، مش الجسدي. ميشلين، تنادين دائما أو تدعين الناس إلى حب ذاتهم، وحب الذات في الكثير من الأحيان يعتبر أنانية، يعتبر تهمة. كيف بتعلي على هذا الموضوع؟ أنا بدعي الناس لحب النفس مش حب الذات. هيدي فرق. في فرق، لأنه حب النفس هي اللي حكيت عنها، إنه كتير مهم تحب الروح للي فيك، بس هيدي الروح هي نفسها للي بالشخص الثاني وبالكون. يعني أنت هنا تفصلين بين الذات وبين النفس. نعم. هلأ حب الذات هو إذا واحد بحب ذاته وما بيفتكر بغيره، هيدي كتير بالنهاية بتأثر مش بس عليه بطريقة سلبية، بس بتأثر كمان على المجتمع. بالمقابل أيضا ما في حب غيره إذا ما حب نفسه. أكيد إذا ما حب نفسه دايما رح ينتقد غيره. حب النفس غير عن حب الذات. حب الذات هو مثل كأنه أنا بدي، ما بعرف إذا عم فسرها مزبوط، بس إنه أنا مثلا بدي الأشياء إلي، بدي كل شيء إلي مش لغيري. أنانية. في فرق بين هيدا. بس أكيد وقتها بتكون بالطيارة وأول شيء بعلموك إياها لو معك ابنك إنه تحط الماسك في حال صار في أكسيدنت، تحط الماسك بالأول وبعدين تحط الماسك للولد. بهالطريقة هيدي مهمة، لأنه إذا أنت ساخن ما رح تقدر تساعد غيرك. إذا أنت ما بتحب الروح اللي أسستك، مش معقول تحب الروح اللي عند غيرك. ميشلين نادر، لون السماء، سطوع الشمس، وسع البحر، قدوم الربيع. نحن اليوم في فصل الربيع، فصل الزهر والجمال والأشجار الملونة. هي كلها فواصل طبيعية بحياتنا. كيف يمكن الاستفادة من الفواصل هذه لبناء الذات؟ هيدا سؤال مهم كتير كتير كتير، لأنه حيالله فصل في بحضرك لشي تاني، وحيالله فصل فينا ناخد منه ونغيره. وأنا بعتقد بهالشي. وين ما كان الإنسان بحياته بيقدر ياخد فصل الشتي اللي قاعد فيه مش عم بيظهر، لأنه كمان عم بيرجع لنفسه. وبفصل الربيع مثلا يبلش يزرع الأرض لحتى تنبت الأشياء الحلوة اللي عم بيعطيها للمجتمع. الأجيال الجديدة في لبنان بشكل خاص تتوارث أفكار قديمة عن الحروب والشركاء والقاضي والوطن والظروف. هل يعيش هؤلاء في كذبة برأيك؟ يعني مهم كتير إنه نسأل حالنا السؤال: ليش عم نعمل اللي عم نعمله؟ ليش مقتنعين بهالشي اللي مقتنعينه؟ ليش عنا هالشعور؟ حتى إذا عنا شعور ضد حدا تاني، ليش؟ نرجع لهالسؤال الرئيسي. وإذا كان هالاعتقاد جاي لأنه
أهلنا أو لأنه الكوميونتي أو لأنه عانينا بحياتنا، شفنا أنه شيء صعب مرق علينا، نرجع لهالمحل ونتخطيه. لأنه إذا ضلينا محبوسين فيه الماضي رح يتكرر، ونحن ما رح نقدر نخلق مستقبل جديد من الماضي. نحن ما فينا نخلق مستقبل جديد إلا من المستقبل. بس المشكلة اللي عنا إياها إذا خلقنا مستقبل جديد من المستقبل وضلينا بالقيود اللي مقيدتنا رح يطلع الماضي. ميشيلين، هل أنت على دراية بما يحصل اليوم في العالم العربي؟ هل بتتابعي شو عم بيصير؟ هل أنت معنية بمشاكل العالم العربي أو أنت بيدك كل البعد؟ لا المزبوط صراحة إيه ولا. يعني هل أنا بتعرفي من هم القادة اليوم في العالم العربي؟ في أنت لبنانية، بتعرفي مين رئيس الجمهورية بلبنان؟ أكيد. أكيد. لا، في أشياء تبعتها، في أشياء مش تبعتها. كيف يمكن اكتشاف جوهر كل قائد بمجرد أن نعي أنفسنا نحن؟ يعني هيدي حلوة كتير، لأنه هلأ أنا عم بكتب عن ال conscious awareness اللي هي الإدارة الواعية. بالزمانات كان في I win you lose، يعني أنا بربح أنت بتخسر، ومش بس هيك، أنا بربح وبخوفك مني. بعدين هلأ كلهم عم بيمشوا على win-win، إنه أنا بربح وأنت بتربح، كل شيء منيح. هيدا البارادايم كمان بدنا نتخطيه لبارادايم جديد للي أنا عم بكتب عنه، هو win-win-win. يعني أنا بربح، أنت بتربح، والمجتمع بيربح. إذا أنا عم بربح وأنت عم تربح والمجتمع مش عم بيربح، هيدا معناتها كلنا عم نخسر. كلنا عم نخسر. ميشيلين، بعد في عندي بضعة أسئلة بدي أطلب منك إذا في مجال، نظرا لضيق الوقت، جاوبيني بسرعة. ماذا عن القضاء والقدر في حياتك؟ في أشياء صارت ما فيني غيرها أكيد، بس كل شيء فيني أعمله هو فيني أقبلها، والأشياء اللي فيني غيرها لازم غيرها. وإذا في شيء موقفني ما عم بخليني غيرها، لازم أطلع شوف شو هو الأشياء اللي موقفتني ما عم بقدر غيرها. بعد ما اكتشفتي نفسك وعرفتي ذاتك، هل عدد أصدقائك كبر أو انخفض؟ تغيروا. صارت الناس اللي عم بشوفهم لأنه يمكن كنا عم نتسلى أو عم نعمل أشياء هيدي كلها، يعني تقريبا شلتها لأفتح مجال للناس اللي بيشبهوك اليوم. بيشبهوني، لأنه النوعية تغيرت، ومش بس النوعية تغيرت، كمان المهمة بالحياة تغيرت. لأنه أنا لقيت أنه إذا الواحد ما شارك بالاشياء اللي عم بيعملها ما اسمه عملها. اذا ما شارك بالحب ما في حب. اذا مات وانطفى وما عنده صوت مات. بعد ما قعدت اختراع حياتك وتكوينها، هل صرتي بتتحكمي اكثر بانفعالاتك؟ اكيد صرت اعرف مصدر الانحكام. هلا بنفعل على الاكيد كمان، لانه عم نقول انه هيدي الطريق الواحد بيمشي عليها، بس بعرف وقت اللي عم بنفعل، بعرف انه هيدي جايه من محل خوف، وبعرف امتى انا بجاوب على المتطلبات بدون انفعال. هل صارت الحياه اجمل؟ اكيد الحياه صار لها معنى تاني. مش نادر انا وصلت هون لنهايه هذا اللقاء. بدي اتشكرك اولا طبعا، وبدي اطلب منك تختمي هاللقاء على طريقتك. انا بشكرك كثير. ما كنت متصورة أنه أرجع على لبنان وأرجع أقعد مع ريكاردو كرم. بعدين بدي أشكرك لأنه أنت عم بتجيب كمان الوعي بحلقاتك، وبعدين على شيء مهم كتير عم بتجيب الصوت البوزيتيف للعالم، وهيدا شيء مهم. مثل ما قلت بالبداية، أنا كنت متحمس جدا لهذا اللقاء، وفي نهاية هذا اللقاء الحماسة بعدها هي نفسها. أتأمل أن يعاد وأن يتكرر. أصدقائي المشاهدين، فلنرى النور في داخلنا ولنخرج به إلى العالم كما القمر الذي يقودنا إلى الضوء. إلى اللقاء. أهلا وسهلا.